السلام عليكم، مرحبا بكم معايا اليوم فيديو جديد ووصفه جديده. كنتمنى ان هذا الفيديو ان شاء الله بحول الله يلقاكم في احسن الاحوال في احسن الظروف. ان شاء الله كيف ما كتشوفوا معايا الفيديو ديالنا او الوصفه ديالنا اليوم ان شاء الله غادي تكون عباره على كيك يومي اللي كيجي رائع وكيجي هشيش كيف ما كتشوفوا معايا. هاد الكيك ان شاء الله غادي يكون منسم بالحامض اولا بالليمون، كيجي رائع كيجي زوين كيجي خفيف. ان شاء الله غادي يعجبكم ويعجب وليداتكم، وكنتمنى من الله انه يعجبكم ويعجبكم ان شاء الله حتى الوصفه ديالنا اليوم والفيديو ديالنا. ما نطولش عليكم، ندوزو ان شاء الله المقادير والطريقه ديال التحضير ان شاء الله بحول الله وانتم معايا. المقادير ديالنا كيف ما قلنا ديال الكيك هما نص كاس ديال عصير الليمون اولا عصير الحامض، كاس ديال الزيت النباتيه، وكاس ديال السكر حبيبات ما يعادل 100 غرام، وعندي هنايا 4 ديال الحبات ديال البيض بحراره المطبخ يكون الحجم متوسط، وعندي هنايا 2 الكؤوس ونصف ديال الدقيق الابيض الممتاز ما يعادل 100 غرام، وعندي هنايا 20 غرام ديال الخميره الكيماويه اولا نقولوا 2 ديال لي ساشي اولا 2 الاكياس ونصف ديال الخميره الكيماويه، عندي 8 غرام ديال الفاني، وعندي اللي هي ساشيه وحده ديال الفاني اولا كيس واحد ديال الفاني، وعندي هنا ياغورت بنكهه الفاني، ياغورت طبيعي، ياغورت اللي مولفين كنديرو في الكيك اللي معروف الناس كلها كديرو في الكيك ما يكونش كريمي، وعندي هنايا قشور ديال حامضه اولا قشور ديال الليمونه محكوكه. وهادو هما المقادير ديالنا. دابا ان شاء الله غادي ندوزو للطريقه ديال التحضير. غناخد هنايا الخلاط الكهربائي كيف ما كتشوفوا معايا، غنوضع فيه البيض كيف ما كتشوفوا، وغادي نوضع السكر حبيبات، وغادي ندير واحد القبيصه ديال الملحه ها هي، غنضيف الزيت، الياغورت ديالنا، وقشور ديال حامضه، وغادي نضيف الفاني وعصير ديال الليمونه اولا حامضه صافي. وغادي نخدم كل شيء بالخلاط الكهربائي، وعاد غادي نبدا نضيف الدقيق مع الخميره الكيماويه، وهانتوما معايا ان شاء الله حتى تشوفوا معايا جميع المراحل. كيف ما قلنا غنخدم كل شيء بالخلاط الكهربائي، ها هو كيف ما شفتوا معايا خدمنا الخليط كله خدمناه في الخلاط الكهربائي. دابا ان شاء الله بسم الله غادي نشد البول وغادي نخوي فيه اولا اي اناء موجود، نخوي فيه الخليط ديالنا اللي خدمنا صافي. هادو هما المكونات كلهم اللي وضعنا في وسط الخلاط هما هادو. دابا ان شاء الله غادي نبقى نضيف في الدقيق كيف ما قلنا، نبقى نضيفو في الدقيق شويه بشويه الدقيق ديالنا صافي، ونخدمو غير بالفوي اولا طراب يدوي صافي. ونضيف قبل ما نخلط مزيان داك الدقيق، قبل ما يندمج لنا الدقيق مع الخليط اللي خدمنا في الطراب ديال في الخلاط ديالنا، غادي نبدا نضيف في الخميره الكيماويه صافي، ونمشي بهذه الطريقه هذه نخدم مزيان بيدي حتى نحس بديك الخميره ديالنا الكيماويه اندمجات مع الخليط، والطحين ديالنا يتخدم مزيان باش ما يديرناش دوك الحبيبات، الطحين ديالنا ما يديرش دوك الحبيبات في الكيك في العجينه ديال الكيك ديالنا صافي. بهذه الطريقه هذه صافي انا خدمت الخليط ديالي مزيان ديال الكيك. هذا هو القوام ديالو كيف ما كتشوفوا معايا، يعني 250 غرام كافيه، اللي هي 2 الكؤوس ونص ديال كاس العنبه بقياس كاس العنبه
هانتوما كتشوفوا معايا. صافي انا هنايا درت الفرن يسخن وخديت المول ديالي، رشيت دهنته بشويه ديال الزيت اولا الزبده اللي موجود عندكم. انا هنايا درت له غير شويه ديال الزيت ورشيته وغبرته بواحد القليل ديال الدقيق. صافي وغادي نبقى كنصب في الخليط ديالي في وسط المول كيف ما دائما كنصاوبوا الكيك ديالنا اليومي. وهذا الكيك اليومي كيف ما قلت لكم من قبل كيجي رائع، كيجي زوين. كنتمنى انكم تجربوه ان شاء الله. دابا هنايا غادي ندخل الكيك ديالي للفران يطيب، وهانتوما معايا ان شاء الله حتى تشوفوا معايا الشكل النهائي ديال الكيك ديالنا اللي منسم بالحامض. كيجي رائع، كيجي زوين. كنتمنى انكم تجربوه، كيجي خفيف، ما كتجيش شي حاجه. نتوما ان شاء الله غتشوفوا معايا الشكل النهائي وغتشوفوا الداخل ديال الكيك كيفاش كيجي ان شاء الله من بعد ما يطيب. هانتوما معايا ان شاء الله. وهذا هو الشكل النهائي ديال الكيك ديالنا. كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا كيجي زوين، كيجي هشيش كيف ما قلت لكم في الاول ديال الفيديو. كيجي رائع ان شاء الله. غادي تجربوه بجهد الله وغيعجبكم. وكنتمنى انكم تقبلوا عليا ان شاء الله. غادي نقطع لكم باش تشوفوا معايا الكيك من الداخل كيفاش كيجي. كتجي رائعه. كنتمنى ان شاء الله انكم تجربوها ان شاء الله. بحول الله غادي تعجبكم وغتعجب وليداتكم. شوفوها من الداخل كيفاش دايره. هذا هو الكيك ديالنا من الداخل ديالو. شوفوا كيفاش كيجي رائع. كنتمنى انكم تجربوه ان شاء الله وما غاديش تندموا عليه. ان شاء الله غادي يعجبكم وغادي يعجب وليداتكم. وكنتمنى ان هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. وشكرا لكم على المشاهده. ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش تدعموني وتشجعوني، وما تنساوش انكم تفعلوا زر الجرس. وشكرا لكم مره اخرى، ونتلاقاو في فيديو مقبل ان شاء الله بحول الله الا بغى الله وفي وصفه جديده. وكنتمنى انكم في هذا الفيديو تقبلوا عليا. وشكرا لكم بزاف وبسلامه عليكم.